احنا ما شاء الله ما شاء الله احنا بقينا في ضحك. 60 لاعب كابتن حسام هواخده 60 لاعب. انت ايه؟ انت رايح تلعب فين؟ انت يعني انت هتغير قوانين الكوره؟ انا عايز افهم بس. نخش في اللقاء. هو مجرد بس مباراتين واخد 60 لاعب. هو مش هيلعب دوري، مجرد مباراتين اتنين بس. واحده قصاد بوركينا فاسو يوم 6 يوليو، قدام غينيا بيساو 10 يوليو بس. حسام حسن المدير الفني لمنتخب مصر اللي قال بلسانه ان مفيش لاعب مصري يستحق يجي المنتخب، واخد 60 لاعب. فرح العمده وحياتك، فرح في الشارع ده، فرح العمده. هات اعزم البلد كلها. هات واخد كام حارس مرمى؟ قولوا كده معايا، واخد كام حارس مرمى؟ تعرفوا تعدوا لحد 9؟ 9 حارس مرمى. 9 ايه ده؟ واخد محمد الشناوي اللي ما لمسش كوره بقاله اكتر من 4 شهور 5 شهور. محمد الشناوي ما لمسش كوره ولا لعب في حراسه المرمى. محمد الشناوي واخد مصطفى شوبير في حراسه المرمى. واخد من لعيبه النادي الزمالك، واخد 2. واخد احمد الشناوي، واخد اي حد، واخد يلا عبيله 60 لاعب، منهم 52 من الدوري المصري. 6 بس، 6. انا بتكلم في 6 لاعبين اجانب، 6 لاعبين يعني محترفين. انت بتتكلم في 52 لاعب مصري، هتعمل بيهم ايه؟ انت طلعت بلسانك وقلت ان مفيش يا جدع. انت هتجننا بام القايمه اللي انت حاططها. انا متوقع ان انا بقيت في القايمه. انا مش مصدق ان كابتن حسام حسن بدماغه بفكره مع ابراهيم حسن بقت فكره ان ياخد 60 لاعب لمواجهه ماتشين بس. ماتشين؟ انت مش هتلعب دوري يا عم، انت مش هتلعب دوري يابا. انت ايه يا عم اللي انت بتاخده ده؟ ايه ده؟ ايه الحاجات الياما والحاجات الاوفر؟ انت زي ما تكون لعبت، زي ما تكون ايه، كوتشينه ورق الكوتشينه معاك كتير. ورق الكوتشينه كده 52 لاعب مصري، 52 بيلعب في الدوري. انت ما سبتش حاجه. يعني بص بقى الحوارات بقى اللي بتحصل، بص بقى اللي بيحصل. انت عندك 3 مدافعين من النادي الاهلي ومدافع، يعني انت عندك 4 مدافعين مع النادي الاهلي. هو مش واخد ال4، واخد 6 مدافعين من النادي الاهلي، منهم احسن مساك في مصر هو ياسر ابراهيم. ياسر ابراهيم اللي ما مسكش الكوره بقاله اكتر من 6 شهور. ياخد ياسر ابراهيم تعمل بيه ايه؟ انا عايز افهم حاجه. واخد ياسر ابراهيم اللي بعيد خالص، اللي بعيد وما لعبش. واخد محمد الشناوي ليه؟ انت بقيت بفزدك. ايه الفزدكه دي؟ ايه الحاجه انت شايفه احنا مش شايفينه؟ ما بقيتش عارف. نخش في اللقاء. مباراه الزمالك وفيوتشر امبارح فيوتشر والزمالك اتعادلوا 1-1. مباراه مباراه محطمه كبيره جدا. الزمالك بينزل تحت، والنادي الاهلي لو لعب المؤجلات بتاعته عنده 5 مؤجلات. النادي الاهلي عنده 5 مؤجلات، لو لعب ال5 مؤجلات بتاعته هيحتل الدوري، هيركب الدوري. انا بقول لكم كده. طيب عندك نقاط الضعف في الزمالك في الجبهه اليمنى، في مساحات بالجمله. عبد الله السعيد بيعمل ايه في وسط الملعب؟ عبد الله السعيد من لمس الكوره. عبد الله السعيد تشوف كل لمساته في الكوره بيفتقد الكوره، ما عملش غير كام باص صح، كام كوره براسه صح، بس هو ما عملش كده. انت بتنزل عبد الله السعيد ليه؟ هل عبد الله السعيد ده بقى في الزمالك ليه؟ مش عارف. هل عبد الله السعيد ده بقى في الزمالك لحد دلوقتي وبيلعب لحد دلوقتي في سنه ده ليه؟ بفلوس مثلا؟ مش عارف. رد عليا في 3. بقت حاجات بنشوفوها في الكوره بقت مش مفهومه. انت تجيبها يمين تجيبها شمال، انت مش فاهم حاجه هما بقوا بيعملوا ايه. بس النقطه دي يكسبها نادي فيوتشر. 10 تعادلات في الدوري، 10 تعادلات في الدوري يكسبها الفيوتشر يعلى. الزمالك بيوطى. مهما تقلق انت هتاخد نقطه، الزمالك بينهار. خلينا نرجع لكابتن حسام حسن اللي بقى بيفزك كتير. انا شوف
انا عايز تقول لي ايه رايك؟ هل كابتن حسام حسن عنده فكر ان هو يغير الكرة المصرية، مثلا يلعب بثلاثة حراس مرمى، يلعب بستة دفاع بدل أربعة، يلعب ستة، يعني ستة في وسط الملعب عشان محدش يعدي من وسط الملعب ومحدش يدخل فينا جول، هو او يلعب ب10 لاعبين مهاجمين يعني ولا ايه؟ يعني انا مش فاهم واخد الكمية اللعيبة دي كلها ليه؟ انت ليه يا كابتن حسام حسن واخد الكميه اللعيبه؟ اصل انا رايكم في الثلاثه. شوف التحفه الفنيه النهارده، بطوله افريقيا كاس، بطوله افريقيا في الهرم، في وسط القاهره، بياخد جوله وياخد صور. ربنا يستر وما يخرجش من القاهره ان شاء الله الفوز بالنادي الاهلي. كنت عايز بقى اخش في التشكيل المتوقع بوجهه نظر انا ووجهه نظر كوره. في حراسة المرمى مصطفى شوبير، قدامه رامي ربيعة، محمد عبد المنعم. يا ريت يركز محمد عبد المنعم وبلاد فازلكة كتيرة. عندك محمد هاني، ويركز محمد هاني على الجنب اليمنى، على الجنب الشمال، الجنب اليمنى، الجنب الشمال كريم فؤاد، على الجنب الشمال في وسط الملعب قفشه صاحب القضيه، يا رب يعمل لنا قضيه جديده باذن الله في المباراه النهائي. عندك عاشور ومروان عطيه في وسط الملعب، وسام ابو علي وحسين الشحات ورضا سليم. ده التشكيل المتوقع بوجهه نظري. ان شاء الله اللقاء هيتم باذن الله، وان شاء الله نسجل جول في اول ربع ساعه ونرفع الكاس. لعيبه الاهلي يتعرضون لعلي معلول لحل فوز النادي الاهلي وهدوء البطوله. يعني لعيبه النادي الاهلي بتقف ورا علي معلول ويقول لك احنا هنكسب يا استاذ علي معلول وهنهدي لك البطوله. يبدا معسكر مغلق يوم الجمعه، صباح يوم الجمعه، معسكر مغلق. خلاص مفيش تليفونات، مفيش اي حد، مفيش اي صحفي، مفيش اي حد يعرف حاجه عن الاهلي غير يوم المباراه. خلصت. زيادة معدلات التركيز حين الفوز في دوري أبطال أفريقيا. المباراة يوم السبت الجاي الساعة 10 مساء بتوقيت القاهرة. يا جماعة أنا طالع وبقول لكم، وده بره عن اللقاء، طالع وبقول لكم حاجة معينة بس، ان لو النادي الاهلي فاز، واللي هيتوقع معايا صح، مباراة الاهلي والترجي التونسي في نهائي دوري ابطال افريقيا، مباراة العودة هنا في استاد الرعب هنا يوم السبت الجاي ان شاء الله. اللي هيتوقع مباراة صح هيكسب معايا كارت شحن ب 200 جنيه، وتاني فاز معايا هيكسب معايا كارت شحن ب 100 جنيه. بقى حلاوة الكاف، بقى الكاف يعين 6 مراقبين حول الملعب كله عشان يشوفوا اي حاجة، اي حد بيشتم، اي حاجة ملحوظة، ابلاغ عليها على طول، وغرامات هتنزل على اللعيبة، من لعيبة الترجي، من لعيبة الاهلي، من الجماهير الاهلي، من جماهير الترجي. اي حاجة هيحصل هيبلغوها تماما، وهيبقى في فواتير بتدفع. يعني الكاف بيعمل حاجة ممتازة ويعمل حاجة مميزة، عشان يعني 14,000 متفرج من جماهير الترجي التونسي. يا جماعة هقول لكم على حاجة، المدرب الترجي التونسي، مدرب الترجي التونسي طلع قال لو احنا هنلعب بطريقة دفاعية، وانا هقول لكم، وهو قال ان لو الاهلي في الدقيقة 70 وما سجلش 0-0 وما سجلش الاهلي في الدقيقة 70، يعني اعمل حسابك كده النادي الترجي التونسي هيرفع الكاس. خلاص ده رسميا، ده رسميا، ودي حاجة معقولة. ان لو الاهلي ما استغلش 50 دقيقة او 60 دقيقة الاولين على تسجيل هدف او 2، الترجي التونسي هيفوز بين البطولة. الترجي محظوظ اللي هو اتعادل في ارضه، وجاي هنا يلعب مباراة الحسم، جاي هنا يحط الاهلي في ورطة. يعني هيلعب بدفاع، هتلاقي فيه كمية كتير جدا في الدفاع، مش هتعرف تستغلها لحد لما كولر يذاكر الخصم قوي ويستغل اقل فرصة ويسجله، يفتح الخطوط على اللعيبة. ده اقل حاجة. وناس كتير جدا بتقولك ان لازم كولر يحسب الامر، لازم كولر يحسب الامر في اول نص ساعة.